هذه المقله ديال البغرير عندها خاصة غير البغرير. حنا اليوم غادي نطيبوا فيها la dinde، غنشرملوا فيها la dinde ونخسروها لها. هادشي كينقص كينقص كينقص. ما كينقصش هذه، انا طيب هذه. ومنقص كاع يتعشى كاع لا تعشى زعما كتبقى فيا انا كنبقى. عطيني انا. غتقول لي المقله ديال 25 تاكليها. ما خصنيش انا ناكل كل عيد. والله كليتيها. وما خصنيش. يلا تقعد صافي، انا غنمشي تاكلي. السلام عليكم اصدقاء ديالنا، تبارك الله عليكم، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. كما ديما اليوم جيناكم في فيديو جديد ومقلب، نقولوا مقلب وماشي مقلب، يعني غادي نعصبوا امينه اليوم. كما كتشوفوا هذه المقله ديال البغرير عندها خاصة غير البغرير. حنا اليوم غادي نطيبوا فيها la dinde، غنشرملوا فيها la dinde غنخسروها لها. هي هاد المقله ديما كتوصينا عليها، ما تقليوش فيها البيض، ما تقليوش فيها الكفتة. اليوم نقليو فيها la dinde، اليوم غنطردقوا لها القلب. وكنشكركم على التعاليق الزوينة ديالكم، وكنشكركم على المشاهدة ديال الفيديوهات هادو اللي دازو، تبارك الله عليكم وكنموت عليكم. مدينة. وديروا لايكات و subscribe وفعلوا الجرس يوصلكم اي جديد ديما. شكرا. وخليكم مع الفيديو، احنا راجعين لكم نوجدوا la dinde نطيبوه، احنا نرجعوا لكم دابا. يلا تبارك الله عليكم اصدقائي، احنا رجعنا لكم دابا. غادي نحطوا المقيله في البوطه، هانتوما شاهدوا احنا حطيناها، نجهدوا البوطه شوية نحرقوا يما هاد المقله، نديرو الزويته. زيت عاد مرة تحط هذا. الزويته. خاطر. درنا الزويته اصدقائي، ما تخافيش مالك. بابا كنخاف دابا كنخاف. la dinde مشرمل، قالت لك البغرير، نوريها البغرير. بلاتي يسخن الزيت. انا عارفه غادي تتعصب علينا، اقسم بالله غتعصب علينا بزاف على هاد المقله هادي، حيت كانت فايته شرات المقله الاولى وقليت فيها البيض ولاحتها والله العظيم ما بقاتش يعني واحد النهار صوبت فيها البغرير، نسيت ما قلتها لهاش، انا صوبت فيها البغرير وخسر لها البغرير. اليوم غادي نضيعوا لها هادي، شوفوا ردة الفعل ديالها. دابا اصدقائي اسمعوا تش، اسمع. هادشي كينقص كينقص كينقص. كينقص هادي، انا غنطيب هادي الله يهديك. هما اللي ما كينقرش البوطه. لا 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 لا. دابا هي راه ناعسه في البيت، غنطيب هادشي وغنعيط لها. هي راه جات من الخدمة، والله الا جات من الخدمة وراه ناعسه كتورك شوية. غنوجد هادشي وغنحط في الطبلة وغنعيط لها نقول لها امينه امينه اجي تعشاي. غادي تتعشى وغتشوف المقيله ونشوف ردة الفعل ديالها. كتبقى فيك ماما وكتحس بك. عطي امك. انا معاك في هاد المقلب. شوفوا اصدقائي، شوفوا شوفوا شوفوا، باقيش من طالع. ما نعرف. الرويحه طالعه، الرويحه. الله جميلة جدا. اصدقائي خليكم مع الفيديو على ما نطيب هادي ونحطها ان شاء الله في البيت اللي فيه الطابله فين نتعشاو، ونعيطوا لامينه تشوف المقله ديالها خسرت ونشوفوا ردة الفعل ديالها. خليكم مع الفيديو ما تمشيو فين. تبارك الله عليكم. كما كتشوفوا حنا ريقلنا الكاميرا هنايا، خليكم معنا وشوفوا اللحظات السعيدة. ياك امينه؟ دابا انت جلس بلاصتك باش نعيطوا لها دابا. شوف صراو معايا المقلب. الروينه والبلباله. صافي يا صاحبي مالك ديال صافي خليني نشد بلاصتي. بسم الله. امينه امينه اجي تعشى. الكبه ديالي. بسم الله. جلسي. غسلت يديكم؟ صافي. هاد المقلاش طيبتي فيها دريس؟ يعني مقلة. هذه مقلة ديال البغرير، ما كنستعملش فيها هادشي هذا. هذه طيبنا فيها لا. لا، دابا هذه ماشي ما كنطيبش، قلنا فاتنا على هادشي هذا، غنبقى نشري هنا. هذه ما هذه خاصة بغرير، لا خاصة بغرير، هذه ما طيبش فيها وانت عارفه هادشي هذا، عارفه هادشي هذا دينا. صافي سمح. ما رضيناش. ولا وعارفين هادشي هذا، اش كطيب فيها؟ حنا قديمة هذا المقله. فيها ما دايرهاش. ولا ما طيبش فيها. انا ندمنا عيطنا. ما طيبش فيها بغرير، ما طيبش فيها الدجاج، هذه خاصة بالبغرير. ولكن كتخفق فين ما طيبش فيها بغرير ما طيبش فيها هادشي. ولا شنو تلفتيني مع الهضرة؟ ولا قلنا خاصة، شريتها وبغيت شريت وحده وشريت وحده، هذه خاصة بغرير، حنا ما كنطيبوش فيها هذا. دابا احسن الدراري. ونحلفها الدراري ونحلفها. كل ما ديرش هذا حمقى. وبزاف على الشيء هذا. محور على مخو. ولا زعما تعاودوش ديروا هكا، راه كنهضر معاكم الصح، دايما كتعصبوني على هادشي هذا. واش توحلي هنا؟ نوحل عليكم، ما تبقاش طيب فيها، ما تبقاش طيب فيها، ما تبقاش طيب فيها، انا كنهضر بالصح، ما بقاش تبقى طيب فيها. السقا هادي عاود. السقا نحرر فيها، نجي نحرر وكنقول لك هادي خاصة بغرير، خاصة بغرير، ما تبقاش طيب فيها. والسوسيه. سوسيه ما طيبش فيها، وهي بنتي راه عارفه دينا، عارفه هادشي، عارفه ديال البغرير. دابا جبنا 25 درهم من فوق. ولا ما طيبوش فيها، نحرشوا فيها عشان تعشاو انتم، ما نبقاش طيب فيها مرة. بالناقص كاع. ومن ناقص كاع تعشاو كاع لا تعشى، زعما كتبقى فيا انا كنا. خطيني انا. بقى تقول لك انا المقله دايرة 25 درهم، واش نمشي نشوف 5 دقائق. ما تكون هذه خاصة طيب فيها البغرير، خاصة بغرير، خاصة بغرير، ما كنطيبوا فيها الدجاج، ما كنطيبوا فيها الدجاج، كل غنبقى نشري انا في المقالي، نبقى نشري انا بزاف عليا، نشري انا نبقى نشري. واش دابا عيطنا لك تعشي غتوحليها فيها؟ غنوحلها فيكم، انت عارف هادشي هذا، اش كطيب فيها؟ واش خاصك دايما تنكدوها انتم، تعشاو ولا ما تعشاش؟ صافي ما تعشاش. ما تخليني نمد عليك يدي. ما تخليش، ما طيبش فيها بغرير، ما طيبش فيها الدجاج. صافي. وما خصنيش خلكم انا فلوس، ما خصنيش انا فلوس، انا ما خصنيش فلوس، انا ما خصنيش فلوس خلكم عليك. شوف 100 درهم، والله هضرتي حتى عطيتك من شدة. ما كاينش غيرك، ما بقاش طيب فيها الدجاج، هذه ما طيبش فيها الدجاج، هذه خاصة بغرير، ما خصني غير فلوس، انا خرجهم عليك. خرجهم عليك هاي قضية. ما خصنيش فلوس انا، فلوس ما خصنيش انا فلوس، انا ما خصنيش فلوس، انا كنعطيك المقله مرة اخرى ما طيبش فيها، هذه خاصة بغرير. بقاش الله يهديكم، بقاش دائما حنا نتعصبوا على هادشي هذا، دائما تعصبوني انا. وما غتاكليهاش. ما خصنيش انا ناكل كل عيد. ولا كليتيها. وما خصنيش. يلا تقعد صافي. انا غنشري ما تاكليش. انا ناكل، علاش ما ناكلش؟ تحروا فيا الماكلة. ايه هي انت تاكل انت وانا ما ناكلش. دير المقله ديالك، اش غتاكلي فيها؟ وصافي انا خصني تعشى. صافي هاتي المقله. انا ما خصنيش انا فلوس، انا ما خصنيش فلوس، ما بقاش تحيد لي فلوس، ديهم. واش دير ما غتاكليش. وخرجهم خرجهم، انا غنتعشى. ما غتعشى. غنتعشى بالخاطر ولا الزز باش ما بغيتي، غنتعشى. شوف مرتين الليل هذا. مالك ما عجباتكش؟ وحنا هضرنا معاك على المعقول، هضرنا معاك على هاد المصلحة، هادي خاصة بغريب، ماشي لا ديالك، هادي ماشي لا ديالك، لا ديالك. ديال لا ماشي ديالك. تهضر على ديال خلينا الله يرحم لك الوالدين. هادي ما تبقاش هزي 100 درهم. ما خصنيش انا 100 درهم، هاديك 100 درهم زيدها على راسك، ما خصنيش. دي هاد 100 درهم. شحال كدير دابا؟ واخا شحال باش ما شريتها، علاش غنقول لك شحال شريتها؟ ما شحال كدير؟ 30 درهم. تكون تا 70 درهم، تكون تا 200 شحال كدير؟ شحال كدير؟ ما عرفتش شحال كشريتها. شريتيها ما عرفتش. شريتها ب 70 درهم. نعم الله وعليك. شريتها ب 100 درهم. يلا. ها 100 درهم ماشي ما خصنيش. خليها. واش انا قلت لك عطيني فلوس؟ واش انا قلت لك عطيني فلوس؟ والله لا خديتيها دابا. وغنتعشى بالخاطر ولا ما غنتعشى انا وياك اليوم غنشوف راه الجيران ما غيشوفك كون. ما يجي يفكونا جينا حنا زعما شنو؟ انا شنو؟ بغيت انا واش تاكل ما تاكل. انا المهم انا ناكل وما تبقاش طيب في هذه الدجاج. واخا اللي كتنبح. يا كديله انت معايا ولا معايا؟ واش انت معايا ولا معايا؟ علاش كتخلي شوف ما تخليش باقي يطيب هذه؟ السيدة باقا صغيرة. ما تخليش يطيب في المقله. انا اللي طيبت فيها. السيدة ما عرفتش. بركة من البهلان. الله يرحم لك الوالدين خليني ناكل. بركة من البهلان. غنحضر معاكم غنحضر فيا. كما كتفقسوني غنفقسكم. كما كتحرقوها فيا نحرقها فيكم. بنين. والله ما كتحشموش وجهك ولا كفاك هذاك. حشمي غير انت. مقلع حشومه كاع العواشر دابا 10 ونص كتهضر. 10 زعما انا قلت لك ما طيبش، انا هضرت معاك بالادب. انت بقيتي كتقول لي عليا الفلوس، انا عليا الفلوس. صافي بحالك. ما بعدا مني بقاش تدفع لي، ما تبقاش تدفع لي، انا قلت لك ما بقاش طيب هاد المقله. دير السوق كلاص. السوق كلاص ماشي هو السوق كلاص، ما تبقاش طيب هاد المقله. ساليتي؟ حشومه عليك والله الا عار عليك، حشومه عليك. ساليتي؟ مازال ما ساليت. مزيان. بنتي علاش انا دابا انا كنعرف بنتي كتعرف. انا ما خصنيش. ما خصنيش كل انت. صافي. حط كلوا نتوما خصكم. انا بغيت نغسل. كلوا نخلي. والله غير جلستي، انا حلفت بالله. زعما كتحداني بخاطر عزيز. آه. ايوا جي شوف اش انا بغيتها. قلتي المقله ديالك. المقله ديالك. هاكشي المقله، هاكشي المقله، عاودت لك شوف. انا ما خصنيش الفلوس، انا ما خصنيش الفلوس، ما نبقاش طايبه المقله. هاني الدرهم ديالك. اش ربح بيها هاد 100 درهم؟ ربح بيها هاديك 100 درهم، يلا هاديك 100 شري درهم. بها مقلة زعما. اشري بها فايد المقله، اشري بها. ما تاكليش معايا. ما خصنيش كون انت، ما خصنيش. 100 درهم ما خصنيش انا، 100 درهم ربح بيها. مرة اخرى ما طيبش هاد المقله. طيب ما بغيتش دي 100 درهم، الله يرحم لك الوالدين. زيد في 100 درهم، زيد مرة اخرى ما طيبش هاد المقله، صافي. ما تقوليش ما بغيتش دي هاد 100 درهم. ما تقولي هاد ما الفلوس. بغيتش دي 100 درهم، ما بغيتش دي 100. أنا. لا لا لا، ما تشوفي هذا، ما بغيتش دي 100 درهم. كتحلف ليا، كتحلف والله. لا، درنا لك مقلب. كاميرا. يا سيدي. مقلب علاش؟ حلوة، حشومه عليك، المصيبة الكحله، حرام عليك، هذا راه مجرم. يلا سيري. يا سلام، كتحشمش والله ما كتحشم. قلب هذا راه حول ولا قوة الا بالله. خوتي تبارك الله عليكم، تحياتي لكم. والله الا طيرتها منها عند هاد المقله عزيزه. ما نطولش عليكم اخوتي، تبارك الله عليكم، تحياتي لكم. خليها تتعشى، واخا انا حلفت يا ربي تسمح لي كنت نعطيها 100 درهم ما بغاتش تشدها. نتمنوا تكملوا الفيديو كامل وتبارك الله عليكم، تحياتي لكم. دينا شنو تقولي؟ ما تنساوش like و subscribe وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. عصبوني. تبارك عصبوني. الله عليكم، نتمنوا الفيديو نتمنوا الجاي ان شاء الله. الخير.